أنا سباء قذومي، عمري 21 سنة ونقرأ دوزيام اني كيني في جامعة محمود الماتري. أنا البريزيدونت نتاع كولتوراما. لو كونسيبت كلين ووكر يدعو الناس الكل دو بروندر كونسيونس وكل واحد ياخذ المسؤولية نتاعو. الزبل الموجودة في الشارع نحن توانسة وفي العالم الكل ياسر اونغال ونقولوا فما برشا زبلة ومن اون رياجي با. وقت اللي خممت نعمل كلين ووكر حكيت اول مره مع الكوميتي نتاع كولتوراما. ils étaient tous avec moi وقالوا لي اي ونعاونوك etc. après la deuxième étape كانت باش نحكي مع l'université qui parraine كولتوراما qui prend en charge كولتوراما وهما ils ont décidé يعطيهم الصحه باش يعاونوني في البروسيسوس. باش تعمل ان كلين ووك لازمك دي اسوسياسيون ايكولوجيك surtout que كولتوراما ما عمرها ما عملت des événements écologiques. Donc مشيت لوجت على des associations écologiques. أول واحدة حكيت معها هي l'association Zero Waste Tunisia. Après حكيت مع أكتاب تونيزي. بعد حكيت مع تونيزي ريسيكلاج وهما عرفوني بسولي جرين وعرفوني زادا بتونس كلين اب. دونك هذم 5 اسوسياسيون اللي خدمت معاهم واللي عاونوني ياسر que ce soit en aspect financier وزاد ان ابوي مونتال وهذاك اللي كان حاجتي بيه على الاخر. اول حاجه الدعم المادي كنت باش نلوج على دي سبونسور. بعد جو مو سوي روندو كونت اللي دي سبونسور باش نطيح في هكا الجرين واشنج اللي نسميوها كان باش نحكي مع اون انتربريز والا مع شركه وهي بيدها ماش تحترم في قواعد النظافه اللي نحن نحاولوا نسوقوهم واللي نحاولوا ندعيو الناس باش تعملهم. دونك نولي كاني ما عملت حتى شيء. لي اسوسياسيون ولونيفرسيتي محمود الماتري هي اللي خذات الشارج نتاع توسكي فلوس. انا كي حبيت نعمل الكلين ووكر في تونس قلت اللي مانيش باش نخلط اللي توانسه باش يدوروا في الشارع يوليو كل يوم ولا ماشي للخدمه ولا ماشي يقرا باش يهز الزبله اللي تعرض. اما او موان il prend conscience فكا لي مارش كون اورغانيز وقداش طبس من مره وهز الزبله يولي يفهم واللي il prend conscience qu'il doit plus jamais يطيش زبله في الشارع. لو كلين ووكر صحيح تعمل توا بوغ لا بروميير فوا في تونس اما ماهوش باش يكون اخر كلين ووك. اش معناها؟ معناتها نحنا توا عملنا لو بروميير البارح باش نحاولوا اون كونتينيو نعملوا دي كلين ووك بارتو مش كان في تونس اما في الجهات نتاع تونس الكل. مازلت ما نعرفش وقتاه لو بروشان كلين ووك اما اللي نعرفوا اللي متاكده منه اللي لي اسوسياسيون ايكولوجيك وحتى اخرين كلموني وقالوا لي نحبوا ندعموك في دوتر كلين ووك يتعملوا في تونس ان شاء الله. تمشي في الشارع تعمل في فوتينغ ما نعرفش انا تعمل في روندو ميسالش ريزيرف ان بتي ساشي في ساكك وكان عرضتك زبله ميسالش ما فيها بس كان تهزها والا يسوفي باش كي تمشي في الشارع ما تطيش هكا السيجارو وما تطيش الزبله في الشارع. Et la troisième chose هي ان نحاولوا ندعيو الناس باش ينقصوا لا كونسوماسيون على سورس. نجم تعمل تري من الدار فما دي اسوسياسيون كيما تونيزي ريسيكلاج كي ريسيكل معناتها ما نطيشوش كل حاجه فرد بلاصه. تنجم تتعلم تعمل التري في الدار ومن بعد تكلم اسوسياسيون كيما تونيزي ريسيكلاج هي تهز لي ديشي وتعمل لهم ريسيكلاج.